إذا أنت معك دسك أو ألم في بطنك أو عم بهر شعرك أو حرارتك مرتفعة كتير، خليك معي. أنا الدكتور أبو عبدو، اليوم جايك بخلطة معجون رح تشفيك من كل أمراضك. أول شيء ماء ملوث ببقايا السمك من نهر العاصي، اللتر كامل. طبعا مو كامل، نصه. ثاني شيء بتروح على السوق بتجيب باقة بقدونس، بتفرمها كلها وبتحط شوي، حصرا بدون جرجير. الليمون حصرا لونه اصفر بدون فرم بدون قص. وهلأ بدنا 1 كيلو قشر كرمتينا، وحصرا خلي فيها شوية طعمة برتقان مشان النكهة كاملا. دبس عنب حصريا خربان، إذا معك ضعف بالإنجاب بتحط معلقة، أو إذا ما معك خلص بلا. فول الصويا بروتينات كتيرة، حط كم حبة منه بكفي، وعلى كرمك وعلى كيف كيفك. ورد الشام حصريا من الشام، بتحط شوي مو أكتر على هالرائحة مشان النكهة. وهلأ لازم تحرك بهاي المجرفة 5 دورات يمين، 5 دورات يسار، 5 دورات يمين، 5 دورات يسار. وهلأ لازم نجرب طعمة الخلطة. ممتاز. وهذا سر الخلطة، لعاب الأبقار، معلقتين تكفي، بس أنا كرما راح أحط العلبة كاملة. وهلأ شوي من بودرة الأطفال المعطرة. وآخر الشي جيتكم بخلطة سحرية، هي المكون الأساسي لهاي الخلطة: سكر، كمون، ملح الليمون، وتوم. صار لها مكونة عندي وقايمها على طرف بالسقيفة من 10 أيام. تشوفوا معي شو بده يصير. يا لطيف، ليش صارت تغلي؟ يا أصدقائي غلط. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، شو صار؟ الله وكيلكم يا جماعة، أنا شفته على اليوتيوب جربته وما صار، جربوا أنتو تستفيدوا.